شايف الدم ده كله؟ كان اخويا الصغير بيبكي من الرعب وهو بيشاور على الدم اللي موجود حوالينا في كل مكان. مشهد صعب جدا على الشخص الناضج انه يشوفه، فما بالك بطفل صغير. كنا راكبين العربية ورايحين عند ناس قرايبنا عشان نفاجئ بحادثة كبيرة قافلة الطريق كله. كانت عربية ميكروباص راشقة في عربية نقل ضخمة، ومن المشهد البشع كان سهل تتوقع ان كل اللي في الميكروباص ال14 شخص والسواق بقوا اموات خلاص. خدت اخويا في حضني عشان ما يشوفش المشاهد دي، وبالاخص لما كسروا الشبابيك عشان يطلعوا الاجسام منها، اجسام مفرومة بين الحديد والدم بيسيل منها، في مشهد يخليك تبص للسما وتقول رحمتك يا مالك الملك. وبدأت رحلة انتشال الاجسام المفرومة، ومش هوصفلك البشاعة اللي شفتها واللي وصلت ان في جسم طلع من غير رجليه اليمين. يا رب لطفك يا رب. ورغم بشاعة المشهد كان فيها حاجة مخلياني مش قادر امشي، حاجة مخلياني افضل اراقب مع كل اللي واقفين اللي بيحصل لحد النهاية. وطلعت جثة ويا جثة من كومة الحديد لحد ما وصلوا لآخر شخص في العربية. كانت واحدة ست، وسمعت صوت حد بيصيح ويقول ده لسه فيها الروح. الناس شدوها برا العربية عشان تظهر قدام عيني، وشها كان كله دم وهدومها متقطعة، وعين من الاتنين كانت داخلة فيها قطعة ازاز كبيرة فدمرتها. شكلها كان يخلي قلبك ينتفض وجسمك يرجف. بصيت ورايا في اللحظة دي ملقتش اخويا الصغير، حسيت بقلق رهيب. بصيت يمين وشمال بخوف عشان اشوفه واقف وسط الزحمة، وبالاخص فوق راس الست دي. الله يخرب بيتك. جريت عليه عشان اشوف الست ماسكه في هدومه وبتبصله بعين شكلها مخيف قوي، وهو واقف لا حول الله ولا قوه وعمال يرتعش. شدته بعنف من ايديها وقلت له يلا نمشي. طلعنا على الطريق المقابل ووقفت عربيه ركبنا فيها ورجعنا البيت. ما بقاش فيه طاقه نزور حد خلاص. دخلت اخد دش عشان انسى المشهد كله، وفتحت نت وحاولت اتعايش. اطمنت على اخويا انه دخل اوضته ينام، ودخلت انام بعده. وفي نص الليل لقيت باب اوضتي بيتفتح في الضلمه، وجسم صغير بينط عليا وبيرتعش. قمت اتنفضت وفتحت النور عشان الاقيه طارق اللي بيستخبى فيه كأنه بيهرب من الشيطان. سألته بخوف مالك يا طارق فيك ايه؟ لقيته بيبكي وبيقول هتقتلني يا خالد. مين دي يا حبيبي اللي هتقتلك وانا موجود؟ الست بتاعت الحادثة. لومت نفسي ان انا السبب عشان ما قعدش مشاعر طفل صغير انه يشوف حاجة زي دي، واني لازم احافظ عليه بعد موت امه وابويا الله يرحمهم. خدته في حضني وطمنته ان مفيش حاجة تقدر تقرب منه وانا موجود. وفعلا بعد شوية نام وهو مطمن، ونمت انا كمان. صحيت بدري عشان الحق شغلي وسبته نايم. وصلت شغلي وبدأ يوم شغل عادي خالص. بس لما رجعت وناديت على طارق ما لقيتهوش. نزل راح فين ده؟ انا مأكد عليه ما يسيبش البيت خالص. طول ما انا في الشغل حسيت بغضب شديد لدرجة ان كنت مستنى اشوفه عشان اعاقبه. بس وسط تفكيري سمعت صوت انين جاي من الحمام. جريت بسرعة على الباب لقيته مقفول. خبطت جامد بس ما كانش في اي حد بيرد. بدأت انادي بلهفة وخوف يا طارق انت جوه؟ يا طارق انت فين؟ في اللحظة دي سمعت صوت اخويا بيستغيث جوه الحمام وبيقول هتقتلني يا خالد. وقتها اتحولت لوحش كاسر وضربت الباب مرة واتنين لحد ما اتكسر. دخلت بسرعة لقيت اخويا عريان جوه البانيو ومتكوم حوالين نفسه وبيرتعش. بصيت في الحمام ملقتش اي حد. خدته لبسته هدومه وحاولت اطمنه وانا حاسس بتأنيب ضمير رهيب. كان فين عقلي وانا سايب طفل يشوف حادثة زي دي؟ بس فعلا انا وقتها ما كنتش في وعي من بشاعة المشهد. قعدت معاه شوية عشان يطمن وقلت له وانا مبتسم قولي بقى مين الست اللي هتقتلك دي؟ كان لسه بيرتعش وماسك في دراعي بقوة وقال الست اللي كانت في الحادثة. الست دي زمانها في المستشفى دلوقتي يا طارق وجسمها كان متكسر، يعني صعب تيجي عشان تقتلك. ثم هي هتيجي تموتك ليه؟ لا هي ماتت وجاية تنتقم مني عشان عشان ايه يا طارق؟ احكي لاخوك حبيبك. عشان خدت العروسة بتاعتها. عروسة ايه؟ احلف انك مش هتضربني، والله ما هعمل لك حاجة بس فهمني. وانا كنت جنب الست شفت جنبها عروسة لعبة فخدتها وحطيتها في شنطتي من غير ما حد يشوفني. طب ممكن توريني العروسة دي؟
رحت معاه للأوضة بتاعته وفتحت الدولاب، فضل يبص يمين وشمال بحيرة كبيرة. في النهاية بصلي وقال لي كانت هنا والله. ابتسمت له وطمنته انه بيتخيل كل ده وان مفيش حد هيقتله ولا حاجة. وجه وقت النوم لقيته بيقول له انه مرعوب ان اسيبه لوحده في البيت واروح الشغل بكره. فكرت كتير وفي النهاية قلت مفيش مشكلة، اخده معايا يومين لحد ما نفسيته تهدى وبعدها مش هيخاف ويرجع طبيعي. وفعلا تاني يوم خدته معايا الشغل. صاحب المحل ما كانش حابب فكرة وجود اخويا، بس ما كانش يقدر يعترض بنص كلمة. انا عصبي وهو عارف يعني ايه خالد كويس. اشترينا اكل وقعدت معاه شوية في الشارع عشان ينسى خالص موضوع الست اللي بتجيله دي. رجعنا البيت كان مبسوط جدا. كلمته بهدوء انه يرجع ينام في اوضته عشان هو راجل والمفروض ما يخافش، وكمان بمهد انه يرجع طبيعي وما يخافش لان صاحب الشغل مش هيسكت كتير. ووافق فعلا انه ينام في اوضته، ودخلت انا انام. فضلت صاحي شوية واطمنت عليه وكل حاجة كانت ماشية زي الفل. بس في نص الليل صحيت على صراخ واستغاثة رهيبة. نطيت من مكاني وفتحت الباب وخدت اخويا في حضني. كان عمال يقول هيقتلوني هيقتلوني هيقتلوني. مين اللي هيقتلك يا ابني؟ في اللحظة دي وسط ضلمة الصالة لمحت جسم صغير خالص بيجري ناحية المطبخ. وصرخ طارق وقال لي اهي اهي يا خالد اهي. وقتها بس جسمي كله اتنفض وعينيا برقت وحسيت بقشعريرة في ظهري. ايه اللي انا شفته ده؟ كأنه جسم عيل صغير ونحيف جدا بيجري ناحية المطبخ. دخلت اخويا اوضتي وفتحت الدولاب وطلعت منه عصاية كبيرة كنت شايلها لحاجة زي دي. قفلت على اخويا الباب وفتحت نور الصالة. قربت بهدوء وانا كاتب نفسي ناحية المطبخ المضلم. وفي اللحظة دي فعلا حسيت ان في حاجة في المطبخ. احساس زمان لما كانت امي واقفة بتطبخ بس اللي جوه دي مين. قربت خطوة كمان وبصيت في الضلمة بس ما عرفتش اشوف حاجة. مديت ايدي وقلبي بيدق بعنف وفتحت النور وصرخت بأعلى صوت. انا شفت الست اياها اللي كانت في الحادثة بعينها اللي فيها الازاز المكسور ووشها اللي غرقان دم. بس المرعب اكتر اني شفتها شايلة حاجة صغيرة شكلها غريب زي العروسة اللعبة، بس كانت بتتحرك زي الطفل الصغير في حضن امه. وقعت من طولي وزحفت بهستيريا لحد ما خرجت برا المطبخ. ما كانش ينفع اقع اطلاقا او استسلم للغيبوبة الغريبة اللي مسكت عقلي واخويا لوحده. قمت بالعافية وجريت على الأوضة وقفلت عليا الباب. لقيت اخويا مستخبي جوه الدولاب بيرتعش. جسمي كان عرقان وعمال يرجف من كل مكان. شغلت قرآن على الموبايل وطلعت تاني للصالة شغلت التلفزيون على القرآن. ورجعت تاني للمطبخ بعد ما اطمنت شوية بس ما كانش في اي حاجة في المكان. ناديت على طارق وقعدت معاه وقلت له احكي لي كل حاجة حصلت. وبتلعثم واضح بدأ يحكي لي. يوم الحادثة رحت اقف جنب الست دي. وقتها لقيتها بتبصلي في عينيا وبتشاور جوه العربية. بصيت للمكان اللي بتشاور عليه لقيت عروسة. خدتها وحطيتها في شنطتي عشان انت بعدها تاخدني ونمشي. بس بعدها الست جت لي وانا نايم وطلبت مني اروح اودي العروسة للمكان اللي كانت رايحة توديها فيه. ولما خفت وقلت لها اني هقولك قالت لي انها هتقتلني وتاخدني معاها. سألته بقلق كبير والمكان ده فين؟ المقابر اللي جنب المكان اللي حصلت في الحادثة. بصيت له وفضلت ساكت عمال افكر. قرب مني قوي ودموعه على خده من الخوف وقال لي انت مش هتسيبها تقتلني صح؟ ياضا انا مش هخلي حاجة في الدنيا تلمسك. بس طب هنعمل اللي قالت عليه؟ مش هينفع نعمل كده يا طارق. انت مش عارف هي ممكن تعمل ايه ولازم ننفذ كلامها. لا مش هننفذ كلامها وما تخافش. اول ما نطقت الجملة دي لقيت النور طفى والقرآن وقف. سمعت اخويا بيهمس ورعب. ليه خليتها تغضب؟ في اللحظة دي سمعت صوت خربشة جاية من ناحية الحمام. وشفت في الضلمة نفس الجسم الصغير بيجري قدام المطبخ. حاولت اتماسك وانا كنت بنهار من الرعب. شديت اخويا اللي فضل يبكي وما كانش عايز يخرج معايا. ابوس ايدك يا خالد قول انك هتعمل اللي هي عايزاه. شدته اكتر وحاولت معاه بس كان واقف متخشب وعمال يردد هتعمل اللي هي عايزاه صح؟ هتعمل اللي هي عايزاه صح؟ غصب عني قلت له ماشي ماشي يا طارق انا موافق. وقتها النور رجع للشقة واشتغل القرآن من تاني. خدت نفسي بالعافية وقررت بكرة ان اروح ادفن العروسة دي في المقابر زي ما طلب مني اخويا الصغير. طلبت منه يجيب لي العروسة
وفعلا طلعها من الدولاب. كان شكلها بشع، معمولة من خشب لونه اسود ومنحوتة بطريقة مرعبة، حتى لما تبص لعينيها بتحس انها صاحية وشايفاك. فضلنا طول الليل صاحيين لحد تاني يوم. طبعا غبت من الشغل وفضلت قاعد بفكر لحد الظهر. انا قرأت قصص وروايات رعب كتير، وعارف انك لما تنفذ امر عفريت او شبح ده مش هيحل المشكلة اطلاقا. وطبعا اخويا عمال يلح اننا ندفن العروسة في المقابر. فكرت كتير، وعلى العصر قلت له ماشي انا هروح ادفنها. فضل يبكي بهستيريا عشان اخده معايا، وقال لي انه هيموت لو سبته لوحده. وغصب عني وافقت. نزلنا القهوة اللي تحت البيت، طلبت من صاحبها يخلي باله منه. نص ساعة هروح مشوار صغير وارجع اخده. وحلفت لاخويا ان هعمل حاجة بسيطة وهرجع. وبعد نص ساعة فعلا رجعت وخدته معايا، وخدنا العروسة في شنطة. ركبنا العربية عشان نوصل للمقابر. وللأسف شارع المقابر اللي على الطريق هو نفس المكان اللي حصلت فيه الحادثة. نزلنا عنده انا واخويا، ونزل معانا شخص تالت وبعدها اختفى. وقفت اراقب المكان وافتكرت كل التفاصيل اللي حصلت يوم الحادثة. هنا كانت الست على الارض، وهنا كانت العربية مقلوبة. وقتها كانت الشمس بتغيب، وانا واقف في المكان الواسع اللي عامل زي ارض الخراب، كأنك في ارض الشيطان نفسه. وقتها خرجت العروسة من مكانها، وطلعت ازازة بنزين دلقت منه شوية على العروسة. وسمعت صوت صراخ اخويا وبيقول هتقتلنا هتقتلنا يا خالد. بصيت على اول شارع المقابر، لقيت نفس الست واقفة، والمرعب ان العروسة تحت رجلي كانت بتتنفض وبتتحرك. وقتها بس حسيت بوجع رهيب في صدري، وتحديدا في قلبي، وكأنها أزمة قلبية رهيبة. وقعت على الأرض وأنا بحاول أخد نفسي بالعافية، بس الموضوع كان صعب جدا، والألم بقى شديد. شفت أخويا بيبكي وعمال يهز فيا، وأنا مش قادر حتى أنطق، حاسس بتقل رهيب فوق صدري، ونفسي مش عارف أخده حتى. في اللحظة دي ظهر الراجل اللي نزل معانا في نفس المكان. ظهر الشيخ عبد البر، استعاذ بالله من همزات الشياطين، وراح مولع في العروسة اللي كانت بتتهز. وقتها شفت غضب رهيب في عينين الست، وفضلت تصرخ لحد ما اختفت مع تفحم العروسة تماما. وبكل تعب الدنيا بصيت للشيخ وابتسمت. نص ساعة وهجيلك يا حبيبي، ما تخافش. رحت للشيخ عبد البر وقتها وحكيت له على كل حاجة. ولما شاف العروسة استعاذ بالله وقال لي ان جواها سحر معمول بالموت والخراب لصاحبه، وان العمل كمان بيكون موكل معاه جن خبيث. وقال لي ان الحل ان العروسة تتحرق مكان موت الست عشان ندمر قوة قرنها، وفي نفس الوقت نحرق الجن الموكل على الساحر، بس عشان ما تحصلش مشاكل. قال لي انت هتروح عادي لحد المكان اللي حصلت فيه الحادثة، وانا هراقبك عشان لو حصلت مشكلة اتدخل. وفعلا ما قدرتش احرق العروسة عشان يتدخل الشيخ ويحرقها. وعرفت منه ان الست دي كانت وليعوذ بالله راح تدفن سحر في المقابر، وان الشر اللي كانت شايلاه ده ممكن اوي يكون هو سبب الحادثة اللي حصلت، وان الموضوع كان معقد جدا لان في قرين شرير عايز السحر يتدفن، وفي جن موكل على العروسة، يعني بنحارب شر كبير. وبعدها جه الشيخ قرأ الرقية على اخويا وفي البيت عندي، ومن فضل الله الحياة رجعت طبيعية نوعا ما. بس ما اكدبش عليكم، اوقات كتير بحس بحد واقف قدام سريري، واوقات بشوف الست بتطلب مني راح ادفن العروسة. بس الحمد لله الحياة رجعت كويسة من تاني. وكانت دي نهاية حكايتنا النهاردة. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها، وبشكر كل الناس اللي بتدعم القناة دايما ومش بتبخل بالدعم. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، والى اللقاء.